الجزائر غتولي دابا تطلب المخزن باش يدوي عليها في الفيفا. لا حول ولا قوة. صادي اقوى رجل في افريقيا غيجي يطلب لقجع صاحب الكولاسه والجوساسه والغرف المظلمة باش يدوي عليه في الفيفا. لا حول ولا قوة. دابا الاتحاد الجزائري لكرة القدم غادي يجي يطلب الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم باش ترافع عليه في الفيفا وتوصل صوته للفيفا، حيت القجع دا البلاصة في المجلس التنفيذي ديال الفيفا. لا حول ولا قوة الا بالله. دابا كاع داكشي اللي كانت كتبنيه الجزائر كاملة وقال لك ما كاش منها، حنا جبنا اقوى رجل في العالم، جبنا هولك ديال افريقيا اللي هو صادي باش يحيد لقجع، داكشي كله والمغاربة داوها صحة في الاتحاد الافريقي لكرة القدم. لا حول ولا لقجع قوجعهم. لا حول وصحة ب 49. يا ربي يا ربي. يا خو المخزن، هو هذا المخزن، ما عندي ما ندير لك يا خو.